وصيغة توكيد. هنا حل عينك مليح، واحدة فيهم توكيد واحدة فيهم ماشي توكيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ يوسف مدن، أستاذ اللغة العربية والتربية الإسلامية بالطور المتوسط. اليوم غادي نعلمك إن شاء الله كيف تجيب عن الأسئلة المحتملة في شهادة التعليم المتوسط والبيان. أنا شغل للأسف الشديد كان علي أن أضع هذا الفيديو اليوم السبت ليلا، لكن للأسف الظروف وارتباطي بدروس الدعم لا غالب فجاء في ليلة الأحد أو ليلة الاثنين، لأن بعض التلاميذ دار الاختبار التجريبي الحد. إن شاء الله ربي يوفقهم والبقية كذلك تمتحن من الاثنين اللي إن شاء الله ربي يوفقهم الله يرجعكم بإذن الله. شوف شو غادي نقول لك اليوم. الأسئلة المحتملة في الامتحان التجريبي والبيان، غادي هناك مجموعة من الأسئلة طرحت علي تلاميذي في الدعم، قلت لهم اعطوني قصاصة وكتبوا لي في أسئلة، كتبوا لي في قصاصة وأنا نجاوب عليه إن شاء الله في هذا الفيديو. شو السؤال الأول؟ لعله يأتيك والله أعلم. قال كيف تحول الجملة المركبة إلى بسيطة؟ هذا سؤال غالب، لعله يجيك حول الجملة المركبة إلى بسيطة. أي شوف هنا الأسئلة وكل سؤال إن شاء الله غادي نجاوب عليه، صحيح؟ نبدأ بالسؤال الأول، قال لك كيف تحول الجملة المركبة إلى بسيطة؟ شوف، وهي في الجملة المركبة، تبع معايا مليحة. الجملة المركبة غادي يعطيها لك على زوج صوالح، إما جملة اسمية ولا جملة فعلية، واحدة من زوج لا ثالث لهم. إذا هي جملة اسمية غادي تبدأ باسم وزيد تلقى فيها فعل، صح؟ صح. صح. وفعليا عندي فعل زائد فعل، تقسيمان لا ثالث لهم. شوف انت الاسم هذا عندك فعل، هذا الفعل حوله الى اسم حتى تصير بسيطة. اعطيك مثال، هذا اللفظ شحال نقدر نديرها. مثال محمد يجتهد في دروسه. طبق الكلام هذا على هذا المثال. ورا الاسم، هو الاسم محمد، هذا الاسم محمد، أو أنه هو الفعل يجتهد، هذا الشيء، يعني هذا الاسم أو الفعل هذا عفوا حوله إلى ماذا؟ إلى اسم. فتقول يجتهد شو تولي؟ مجتهد. بزاف عليك هنا ولات بسيطة. محمد مجتهد في دروسه. هنا كانت مركبة اللي راهي بالأزرق مركبة، اللي راهي الآن بالأحمر حولته إلى اسم فصارت بسيطة. هي هذه سهلة ولا ماشي صعيبة؟ سهلة. الآن ما عطاهالكش اسمية، يعني ماشي مبدوء باسم، مبدوء بفعل، فعل زائد فعل. تقول نرى المجتمعات تركض نحو التكنولوجيا. نعم، نرى المجتمعات تركض نحو التكنولوجيا. هذه جملة فعلية، تلقى فعل زائد فعل. هذا الفعل الأول، صح ولا لا؟ ورا فعل الزوج تركض. قلت لك هذاك الفعل الآن أنا ما كتبتهاش، فعل زائد فعل. هذا الفعل الثاني حوله كذلك إلى ماذا؟ إلى اسم حتى تصير بسيطة. فتقول نرى المجتمعات راكضة. حال هنا نرى المجتمعات راكضة نحو التكنولوجيا، يعني هذاك الفعل الزوج إذا كان جملته فعلية ماشي اسمية، فعلية تلقى فيه فعل الزوج حوله إلى ماذا؟ إلى اسم حتى تصير ماذا؟ حتى تصير بسيطة. نروح للسؤال الثاني. السؤال الثاني ماذا يقول؟ قال كيف نفرق بين الاستعارة التصريحية والمكنية؟ يقول لك مثلا حدد الصورة البيانية، أنت كيفاش دير؟ هل هي مكنية ولا تصريحية؟ كاين بزاف تلاميذ ما يعرفش كيف يفرق، يتبع معي كيف تفرق.
عندك هنا استعارة. قلنا السؤال هذا هو الجواب تاعنا إن شاء الله. مقسمة إلى قسمين، مكنية إلى مكنية وإلى تصريحية. ممتاز، ربي ينجحكم إن شاء الله يا رب. يا رب لا تبدو البيع بإذن الله. مكنية، شوف القاعدة تاعها شنو تقول. المكنية حذف شكون؟ المشبه به. ممتاز. التصريحية حذف المشبه. هذا كيما هذا، هذا كيما بزاف عليك. الاش غادي ندير؟ هذا الكلام اللي راه موجود في الفيديو تاع 40 دقيقة يا جماعة، اللي راه به التفصيل الممل راجع هذيك الأساسيات والمكتسبات القبلية تاع 40 دقيقة. فيديو 40 دقيقة غير روح، أنا ننصحك غير شوف، غير روح شوف. حذف المشبه، حذف المشبه به. طيب، لا غادي نعلمك واحد الأمور طريقة خاصة بي ولا يحب، نعلمك كيفاش ديرها. حذف المشبه به. حذف المشبه. لو كان مثلا نقول لك ابتسم المستقبل، تبع معي الطريقة اللي غادي نعلمها لك. ابتسم المستقبل، حقيقة ولا مجاز؟ لا مجاز، مليح. هل المستقبل يبتسم؟ لا، شكون اللي يبتسم؟ الإنسان. اكتب عندك تماك، ها؟ المسودة يعني، المسودة. الطريقة اللي غادي نعلمها لك ديرها كيما الإنسان، صح. الآن شو هذا السؤال الثالث، هل المستقبل كأنه إنسان أو الإنسان كأنه مستقبل؟ عاود، هل المستقبل كأنه إنسان والإنسان كأنه مستقبل؟ لا، المستقبل كأنه إنسان، صح ولا لا؟ والقرينة هي كلمة ماذا؟ ابتسم، يعني الذي يبتسم هو الإنسان، فشبهنا المستقبل كأنه إنسان في ابتسامته، فلهذا قلنا ابتسم ماذا؟ المستقبل. زين، اللي راك تقولها الآن أنت الآن أولا دائما هو ما دائما يقع مشبها، دائما يقع مشبها. المستقبل كأنه إنسان، نقولها مستقبل كأنه إنسان، يعني المستقبل هو المشبه والمشبه به هو الإنسان. شايفون هنا هذه استعارة ماذا؟ مكنية. وبإذن الله إذا حفظت الطريقة يسهل عليك الكلام. لا في التصريحية، أنا قلت هذا باختصار، الأمر مطول في الفيديو تاع 40 دقيقة إن شاء الله. أعطيك الزبدة، يعني الوقت لا يكفي، وغدا ترتاح، والأيام راهي جاية إن شاء الله. عارفين قصدي. مثال في التصريحية، أطلت الشمس من النافذة. الشمس تطل؟ لا. من هو الذي يطل من النوافذ؟ المقصود منه ماذا؟ البنت. هنا البنت شبهناها بالشمس أو الشمس شبهناها بالبنت، يعني كي طلعت من الدار وكأنها شبهت الشمس، ربما في جمالها ولا لا أدري، في ضوئها ولا في نورها لا أدري. الشمس كأنها بنت أو البنت كأنها ماذا؟ شمس. يعيد السؤال، هل الشمس كأنها بنت أو البنت كأنها شمس؟ لا، البنت كأنها ماذا؟ كأنها شمس. نعاود، البنت كأنها شمس. قلنا اللي تقولها الأول دائما هو المشبه، تسمى الشمس ولا البنت؟ البنت، تسمى هذا المشبه وهو المحذوف. يعني الشمس ماذا وقعت؟ مشبه به. استعارة تصريحية ولا مكنية؟ لا، استعارة تصريحية، لأن علاش؟ حذف فيها المشبه. بهكذا طريقة تستطيع أن تميز بين التصريحية والمكنية. نروح للسؤال الثالث. لا، السؤال اللي بعده، ما الفرق بين الناقصة المنفية والتامة المنفية؟ مليح، هذا سؤال جيد. ما الفرق بين الناقصة والتامة المنفيتان؟ ناقصة والتامة المنفيتان. شوف، لا أنا أعطيك زوج تاع الجمل وغادي نعلمك كيفاش تفرق بيناتهم. هذا سؤال مهم، والله مهم، جزا الله خيرا صاحب السؤال. شوف مليح، مثلا دخل التلاميذ إلا واحدا، صح. أنا قلت لك المنفية، صح. ما دخل التلاميذ إلا واحدا، هنا غادي نكتب واحد. وعلاش؟ راهي تامة منفية، لأن التامة المنفية الاسم الذي بعد إلا
يعرب اما مستثنى ولا بدل، هذه معروفه. واش غادي نقول لك هنا؟ ما دخل الا واحد. شي الحاجه اللي راهي ناقصه، يعني مستثنى منه. يعني هنا في الناقصه والتامه المنفيتان المستثنى منهم كذا راه محذوف، يجب ان يكون محذوفا. كيفاش تعرف هذا الركن راه محذوف ولا لا؟ هذا هو السؤال. انا اعطيك طريقه. الان كلمه واحد، هل هناك علاقه؟ اسمع مليح الطريقه هذه. هل هناك علاقه معنويه يعني مع ناحيه المعنى في الجمله بالاسم الذي قبل الا والاسم الذي بعد الا؟ كلمه تلاميذ واحد، كاين علاقه ولا لا؟ كاين علاقه. يعني هذا راه مستثنى منه وهذا راه مستثنى. مليح. رحت شنو اللي منه؟ ما دخل الا واحد. هل هناك علاقه بالاسم الذي قبل الا والاسم الذي بعد الا؟ هل هناك علاقه؟ هذا فعل وهذا شيء، هذا اسم. هل هناك علاقه؟ لا يوجد علاقه. اسمها حاجه راهي ناقصه اللي هي شكون؟ المستثنى منه محذوف. شفت؟ نعطيك مثال اخر. ما رأيت الناس إلا بنتا، وما رأيت إلا بنتا. وراهي التامة راهي ناقصة منفية. عرفتوا؟ واحد زوج. هل هناك علاقة بين الناس وبنت؟ كاين علاقة ولا لا؟ كاين علاقة. اسمها هذا مستثنى منه. وهنا هل هناك بين علاقة رأيت وبنتا؟ ما كاش. اسمها هنا مستثنى شرع راه محذوف. اسمها هذه تامة وهذه شرع وهذه ناقصة. اطرح السؤال يا جماعة، اطرح السؤال دائما كي يقول لك باغي تفرق بين الناقصة والتامة المنفية، اسم الذي قبل إلا وشوف الاسم الذي بعد إلا. عندهم علاقة اسمها تامة منفية، ما عندهمش علاقة اسمها راهي ناقصة منفية. وحاجة أخرى أعطيها لكم بيني وبينك. شوف الاسم الناقصة المنفية، أنا أتكلم عن هذه ناقصة منفية هذه. شوف الناقصة المنفية، الاسم الذي بعد إلا حالته على 3 أحوال. قال عليها مليح. أغلب الأحوال، نقول أغلب الأحوال حالته أن يقع على 3 أحوال. إما أن يقع فاعلا، وإما أن يقع مفعولا به، وإما أن يقع خبرا. احفظها مليح يا جماعة، حفظوها مليح. الناقصة المنفية أغلب حالات الاسم الذي بعد إلا يعرف حسب موقع في الجملة، صح ولا لا؟ أغلب الحالات إما أن يكون فاعل ولا مفعول به ولا حتى خبر. والخبر يجب أن يسبقه ماذا؟ مبتدأ. الخبر يجب أن يسبقه، يعني هنا يكون لازم يكون مبتدأ. مثال، أعطيك مثال تاع ذاك النهار. وما هذه المواقف، مثال سهل. وما هذه المراجعات، وما المراجعات إلا وسيلة للنجاح. نكتبها لك. شوفوا هذا المثال، طولتها شوية معليش. ما المراجعات إلا وسيلة للنجاح. عرف لي كلمة وسيلة قبلها شكاين مراجعات. كاين علاقة مراجعات ووسيلة؟ ما كاش علاقة. مراجعات ووسيلة. عرف لي كلمة مراجعة كيف ما محلها؟ وقعت مبتدأ. ماذا يجب أن يكون هنا؟ خبر. اسمها هذا هو الخبر تاعها. لهذا قلت لك في الخبر يجب أن يسبقه مبتدأ. ما لقيتش مبتدأ ربما والله أعلم إما فاعل ولا مفعول به. طيب نروح للسؤال اللي بعده اللي هو الرابع. إذا نكمل بقية الأسئلة. بدلنا شوية الحالة الآن اللي نصور في القسم. المهم أني ما نرطيش هذا الفيديو، تستفادوا منه اليوم ما شاء الله بإذن الله تعالى. ماذا بك كامل تستفادوا منه. تحية لمتوسطة وليد مداد وتلاميذها سنة رابعة متوسط. الأسئلة المحتملة في امتحان تجريبي نكملوا. الفرق بين بدل الاجتماع وجزء من الكل. هذا السؤال يطرح كثيرا. أنا الآن نقول لك الأسئلة اللي كيفاش تجاوب عليهم، كيفاش تعرفهم في الاختبار تاعك. نوريك كيفاش طريق صغيرة هكا، حلول بسيطة وتجيب عليها العلامة الكاملة. الفرق بين بدل الاجتماع وجزء من الكل. هيا شو ركزتوا معايا هنا.
قلت سابقا كل سؤال غادي ندير له الحل تاعه في هذه الجهه. عندنا اشتمال وعندنا الجزء من الكل. ايوه الاشتمال. شوف في الاشتمال واش غادي تلقى؟ غادي تلقى المعنويه، حاجه معنويه. وهنا اش تلقى الماديه. لكن هل الفرق تام ولا ناقص؟ لا، هذا فرق ناقص. باش تفرق بيناتهم ماشي هكا. زيد هنا تلقى اللون، وهنا تلقى كذلك الرائحه، والاخيره هذه اللي كنا جاوبت عليها. شوف مليح، هذه الرابعه هي اللي تخليك ما اشتمل على شيء ولم يكن اصلا زيد فيه. ما المقصود ولم يكن اصلا فيه؟ نعطيك مثال. هاي شوف مليح، تقول لي بدل اشتمال ولا جزء من الكل؟ تمزق الكتاب صفحته. تمزق الكتاب صفحته. هل الصفحة أصل في الكتاب ولا ماشي ولا ماشي أصل؟ الصفحة أصل في الكتاب، يعني جزء منه ولا ماشي جزء؟ يعني جزء أصلي ولا ماشي جزء أصلي؟ جزء أصلي، يعني هذا بدل جزء من الكل. علاش؟ جزء حقيقي لا ينفك عنه. هاي قلت لك ما اشتمل على شيء ولم يكن أصلا فيه فهو اشتمال. إذا هو اشتمل على شيء وهو أصل فيه فهو جزء من الكل. نعطيك مثال آخر. أعجبني، ولاحظ جيدا، أعجبني التلميذ نظارته. أي شوف المثال هذا. أعجبني التلميذ نظارته. أعجبني التلميذ نظارته. هل نظارته أصل في التلميذ ولا مشي أصل؟ لا، ليست أصلا. يعني هذه ليس جزءا حقيقيا، وإنما هي جزء ماذا؟ ليس بحقيقي. يعني هذا بالرغم أن النظارة هي شيء ماذا؟ مادي. لذا قلت لكم أن هذه هي ليست وإنما تعريف ناقص أو فرق الناس. فالنظارة هذه هي شيء مادي، فهي تندرج تحت ماذا؟ تحت الاشتمال. علاش؟ ليست جزءا أصليا. لكن لو قلت لك شعره هذا جزء من الكل. هذا الشعر أصل في الإنسان. لعلك بهذه. ويندرج تحت الجزء من الكل كلمات بعض وثلث وربع خمس إلى غير ذلك، بشرط ماذا؟ الضمير. حتى هنا يشترط ماذا؟ الضمير. وين نروح دروك السؤال تاع المشتقات، وهذا يطرح بقوة. المشتقات نعطيها لك الشيء اللي تسحقها بزاف. مشتقات 7 أو 8 الشيء اللي تسحقه دوك نقولها لك إن شاء الله بإذن الله، ما تروحش بعيد. تبع معايا. تشوف المشتقات وضدها ضدها الجامد. المشتق مشتق من فعلها. تبعتوا معايا دروك. اسم الفاعل اوله هذا يطرح بقوه. هادو زوج على بالي قلت لك هادو زوج علاش هما اللي يجوا بزاف في الشهاده وحتى الاختبار التجريبي. اسم الفاعل اما ان يكون ثلاثيا واما ان يكون غير ثلاثيا. انت شحال درتها من الخطره هذه؟ يا حسره، بلا حساب. اذا كان الفعل ثلاثيا فزنه على وزن فاعل. مثل كتب على وزن كاتب، قرأ قارئ، جلس جالس، ركع راكع، وهكذا. الآن إذا كان غير ثلاثي، أول حاجة شدير حوله إلى المضارع، وسأضرب أمثلة. حوله إلى ماذا؟ إلى المضارع. ثم أبدل حرف المضارعة ميما كدايرة مضمومة، مازال ما كملناش. واكسر، وركز على كلمة واكسر ما قبل آخره، بشرط أن يكون غير ثلاثي. يعني رباعي خماسي وسداسي. إذا كان ثلاثي اعمل بالقاعدة هذه. غير ثلاثي عندك هذه القاعدة، حوله إلى المضارع. أكرم رباعي، نبدأ لك بهذا. أكرم يكرم، أكرم يكرم. أبدل حرف المضارعة اللي هي الياء المضمومة حروف المضارعة شحال؟ أنيت 4. أنيت. حروف المضارعة ميما مضمومة، سما يو تولي
واكسر ما قبل آخره. يكرم مكرم. أكرم يكرم مكرم. الآن الخماسي تناول يتناول متناول. سداسي استخرج يستخرج مستخرج. استقبل يستقبل مستقبل. استنكر يستنكر مستنكر، وهكذا. تشهد يتشهد متشهد. هذا شيء يقولوا عليه هذا اسم فاعل. طيب ربما عمل بالقاعده قادر يقول لك استخرج اسم فاعل، ولا العكس يعطيك الفعل يقول لك وزنه على وزن اسم فاعل. هي في الغالب يقول استخرج اسم الفاعل، يعني غادي تعمل بالهذه زوج، تحفظ هذه ضروري باش تعرف تجاوب. اسم المفعول نفس الشيء، الامر نفسه ثلاثي وغير ثلاثي. ثلاثي غير ثلاثي. إذا كان ثلاثيين في اسم الفعل شادرنا على وزن فاعل، في ثلاثي على وزن مفعول. قتل، الله يعافينا، شو تقول؟ مقتول. خرج، عفوا، قتل مقتول. درس خرج. هذا قال لك الاسم المفعول لا يصاغ إلا من أفعال كدايرة، إلا من أفعال متعدية. أكل مأكول، لكن خرج مخروج وركع مركوع، هذه لا يستقيم معناها. علاش؟ لأن أفعال لازمة. غير ثلاثي الآن نفس الشيء، نفس المرحلة اللي درناها هنا، حولوا إلى المضارع. المرحلة الأولى غير هي باش ما نطولش عليكم، حولوا إلى المضارع نفس الشيء هنايا. صح هنا يختلف، أبدل حرف المضارعة مما مضمومة، خليها كما راهي. أبدل حرف، إن شاء الله تكونوا تشوفوا برك، حرف المضارعة ميما كي دايرة مضمومة. بصح هنا شا قلنا كسر، كسر. بصح هنا لا شدير، وافتح ما قبل زيد آخره. الساعة شا قلنا مكرم، الساعة قلنا مكرم، هذا اسم فاعل، رجعه لي على شكل اسم مفعول. أكرم يكرم مكرم ولا مكرم؟ قال لك وافتح ما قبل آخره، اسمها شا تقول؟ مكرم مكرم. تناول يتناول متناول ولا متناول؟ لا متناول. مستخرج ولا مستخرج؟ لا مستخرج، إلى غير ذلك. المشتق الثاني أو الثالث اسم الزمن اسم المكان. اقعدوا هنا ما تروحوش بعيد. المشتق الثالث اللي هو اسم الزمان والمكان. هذا اسم الزمان واسم المكان. شحال قلنا؟ اسم الفاعل اسم المفعول 3 4. انا اعطيك الخامس اللي هو اسم التفضيل. اسم التفضيل اغلب التلاميذ يعرفون يبدا به، هو السهل، كل كلمة على وزن ماذا؟ افعل، بشرط ان تقبل المقارنة. مقارنة مثلا كما كلمة احمر، الالوان لا تدخل فيها، الالوان لا تدخل في احمر واصفر واخضر، لا، هذا ليست اسماء تفضيل. مثلا تقول ناجح وهذا انجح منه، جميل اجمل منه، حسن احسن منه، قبيح وهذا اقبح منه. يقول لك بشرط ان يقبل ماذا؟ المقارنة. هذا سهل، اسم التفضيل على وزن افعال. اسم الزمان واسم المكان في زوج هذا يتوام يتمشوا في رحبة. كلاهما على وزن مفعل ومفعل. ركز مليح، في زوج، ماشي مثلا هذا اسم زمان ولا هذا اسم مكان ولا العكس، لا، في زوج يحتملوا اما مفعل ولا مفعل. مفعل مثل كل كلمة مثلا كما مكتب، مكتب. مفعل مثل مسجد، منزل، هاي هنا منزل، زيد مشرق. انظر، مسجد اسم مكان، مشرق اسم زمان. لهذا قلت لكم ماشي شرط مثلا هذا اسم زمان اسم مكان ولا العكس، لا. مكتب، مرأب، موعد، مثلا هنا موعد، وقد تكون كذلك موعد على شكل اسم مكان على حسب السياق، على حسب السياق. المهم احفظها مليح، اسم الزمان واسم المكان عندك زوج صوالح احفظهم. طبعا اذا كان ثلاثيا، وفي الغالب يكون ثلاثي، غير ثلاثي قليل وين يديروا مفعل ومفعل. طيب، مكتب، مرأب، مسجد، منزل، مشرق، موعد،
إلى غير مدرسة مثلا إلى غير ذلك. عقل عليها اسم الزمان اسم مكان. هذه هي في الغالب اللي يطيح بزاف. ونزيدكم مشتق آخر ما تروحوش بعيد. الآن راه زدتك زوج، صيغة المبالغة والصفة المشبهة. أول حاجة لاحظوا معايا، هذا كثر عليه السؤال، هذا الوزن فاعل وفاعل تاع هذه. كيفاش نعرف بلي هذه فاعل تاع تاع صيغة المبالغة، وكيفاش نعرف بلي فاعل تاع الصفة المشبهة؟ ها هذه جات في الرسائل عندي بكثرة. شوف شو كتبت لك هنا، متعد لازم. يعني صيغة المبالغة إذا كانت فعلها صيغة المبالغة لا تصاغ في الغالب إلا من أفعال متعدية. أما الصفة المشبهة فتصاغ من أفعال لازمة. يعني هذه فاعل إذا كان فعلها فعل متعد فهي صيغة مبالغة. أما إذا كانت هذه فاعل فعلها فعل لازم فهي ماذا؟ فهي صفة مشبهة. أنا نعطيك مثال، عليم على وزن فاعل. هل هي صيغة مبالغة ولا صفة مشبهة؟ عليم. نرجع للأصل، علم. هل علم فعل متعدي ولا لازم أصلا قبل كل شيء؟ هذا كذلك سؤال يندرج هنا. ما هو اللازم وما هو المتعدي؟ اللازم هو الذي يكتفي بفاعله، خرج محمد، دخل محمد. هذه يكتفي بفاعل لا يحتاج إلى مفعول به. المتعدي لا، فعل وفاعل ومفعول به. هو الذي لا يكتفي بفاعله فيحتاج إلى مفعول به حتى يتم معنى الجملة. صح. علم، نولي المثال هذا، علم. ماذا تقول؟ علم محمد. تامة ولا ناقصة؟ لا ناقصة. اسم هذا متعد. علم محمد الخبر. يعني علم هنا صيغة مبالغة ولا صفة مشبهة؟ لا، هي صيغة مبالغة. علاش؟ فعلها فعل متعدي، نكتبها هنا عليم. سمع محمد الخبر، اسمها نفس الشيء، سميع. طيب، لكن لو قلت لك مثلا الآن على وزن فاعل، دقيقة شو المثال فقط، غير المثال. لكن لو قلت لك الآن كريم فعلها كروما، وكل فعل على وزن فاعل فهو لازم. احفظ القاعدة هذه، كل فعل على وزن كروما فهو لازم وليس بمتعد. يعني كريم هي صفة مشبهة عليه فعلها لازم، كروما محمد. طيب، بخيل محمد، بخيل أحمد، بخيل إلى غير ذلك، فهو كذلك ماذا؟ صفة مشبهة. دروك نولوا لهذه، هذه هي الإشكال بديت بها، هي الأولى باش نسهلها عليك. فعال، الآن أعطيتك الآن أوزان صيغة المبالغة وأوزان صفة المشبهة. فعال مثل كذاب وعلامة. التأنيث لا يهم، علامة. كذاب وعلامة. فعول مثل صدوق، قال صدقك وهو كذوب، كذلك يصح قولك كذوب. كذاب وكذوب على وزن فاعول. فاعل قلنا عليم وسميع بشرط متعدي. فاعل مثل فارح إلى غير ذلك. مفعال مثل مقدام، مفعال مثل مقدام. هذه أوزان صيغة المبالغة، احفظها ما عندكش حاجة أخرى. لا، الصفة المشبهة فعلان مثل عطشان، عطشان. فعال مثل شجاع، فاعل عفوا الصفة المشبهة فرح، لا. مثل حذر، كن حذر الكلام. عفوا، هنا ليس فرح، لأن يشتبه كذا فاعل مثل حذر، حاذر.
فاعل مثل فريح. فريح. لأن فعله فعل لازم. هنا حاضر على وزن فاعل. كذلك فاعل مثل فريح. فعال مثل جبان. عكسه الشجاع. وفعل مثل كريم وفعيل وبخيل إذا كان فعله فعل ماذا؟ لازم. يحفظ معايا هذه 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. هذو أشهر أوزان صيغة المبالغة وأشهر أوزان الصفات المشبهة. نروحوا دروك كيف أميز بين الجمل. شوف هذه حتى لا هذه أنا درتها لكم على شكل فيديو. هذه غادي نخلي لك الرابط في أول تعليق. الفيديو هذا بيك تشوفه كيف أميز بين الجمل. هذا طرح بقوات متتعرب هذه حال متتعرب اللي مفعول به إلى غير ذلك. فهذه جات على شكل فيديو غادي نخلي لك في أول تعليق. غادي نروحوا دروك السؤال الرابع اللي هذا أخذ بعض التلاميذ مثلا يقول لك استخرج توكيدا معنويا. هو راح يدير ولا العكس مثلا هو بدل جزء من الكل يقول لك استاذ هو توكيد معنوي. علاش؟ هذيك الرابط هذاك هو اللي يتلفها له. الرابط هذاك المتصل ضمير المتصل هو يقول لك هذا توكيد ولا ماشي توكيد. داك العلم كيفاش تجاوب عليه ما تروحش بعيد. أي تبع باش تدي العلامة المرضية والكاملة. وإن شاء الله يا ربي. والحمد لله يعني التلاميذ ما شاء الله استفادوا وراهم يزيدوا يستفادوا. وحي التلاميذ اللي شافوا قواعد كلها في 4 ساعات راهي نصف فايت. الحمد لله فاتت نصف مليون مشاهدة. راهي فايتة 500,000 مشاهدة الحمد لله في فترة شهر. ولله الحمد يا ربي لك الحمد. شكرا لكم جزيلا. زيد فيديو تاع 40 دقيقة مفروغ منه. هذيك المهم اللي ما شافاش زعما اسمح لي تروح البيان ما شافش فيديو تاع 40 دقيقة ما درت والو. 40 دقيقة يا جماعة خلاصة تاع مكتسبات القبلية. وزيد معاها هادو إن شاء الله. وزيد معاها المراجعات الخمس بإذن الله تعالى. راك واجد تكلم على العربية. أنا أتكلم على العربية. 5 مراجعات فيديو تاع 40 دقيقة فيديو تاع القواعد تاع 4 سوايع. وزيد معاها هذا أسئلة المحتمل كيفاش تجاوب عليهم بإذن الله راك واجد بإذن الواحد الأحد. وبإذن تدي علامة جيدة فوق 15 بإذن الله تعالى. أي تبعتوا معايا التوكيد المعنوي. شوف الفرق بينه وبين الجزء من الكل أو حتى الاجتماع أو حتى كذلك الاجتماع. شوف التوكيد المعنوي قال لك فيه صيغ لازم تحفظها. الصيغة هذه لازم تحفظها. كون ما تلقاهاش يعني ماشي هي توكيد معنوي. واش هي الصيغ؟ كل وعين وذات وجميع زيد ونفس وعامة ما درتهاش وعامة. زيد معها زائد ماذا؟ زائد ضمير. وضع سطرا بل 100 سطر تحت كلمة ضمير. يشترط أن يكون فيها ضمير. ما فيهاش ضمير هنا تروح حاجة أخرى اللي هي ستعرب حسب موقعها في الجملة. صحيح؟ فيها ضمير وفيها هذه الصيغة سمى هذه شيلة توكيد معنوي. لكن كاين واحد الحاجة وهذا ذاك النهار درته على شكل ريلز. لو قلت لك مثلا دخل طبيب دخل الطبيب نفسه والزوجة عالج الطبيب نفسه. تكتب فيهم بلي في زوج كيف نشا ولا لا؟ ضمير وصيغة توكيد. هنا حل عينك مليح. واحدة فيهم توكيد واحدة فيهم ماشي توكيد. بياج كبير هذا. دخل الطبيب نفسه طبيب نفسه هذا هو التوكيد. علاش؟ طبيب شكون؟ نفسه هو. سب هذا توكيد معنوي. لكن قلت عالج الطبيب نفسه. هنا تعرب مفعولا به. هنا تعرب عالج الطبيب ماذا؟ نفسه. كاين واحد الفرق كذلك اذكره لكم حتى تتاكد بلي هذا صيغه توكيد معنوي ولا ماشي توكيد معنوي. نتكلم على هذه. قال لك التوكيد المعنوي تستطيع حذفه. تستطيع ماذا؟ حذفه.
فمثلا تقول دخل الطبيب، فعل لازم كما قلنا الساعة، الطبيب فاعل، هذا فقط ماذا؟ توكيد. لكن هذا عالج، لا، هذا فعل متعدي فيحتاج إلى مفعول به وهو كلمة نفسه. نعاود، توكيد معناه تستطيع حذفه، بخلال حاجة أخرى كما نفسه فهي ليست توكيدا معنويا لأنها أصل في بناء الجملة. الآن بدل جزء من الكل باختصار شيء. إذا حفظت هذا السياق فهي توكيد معنوي، ما هيش داخلة في الاختبار ولا في المراجعة ولا ما هيش داخلة في الأمور هذه، فهي ليست ماذا؟ فهي ليست توكيدا معنوي، وإنما هي بدل جزء من الكل أو حتى اشتمال. السؤال الخامس: كيف تعرف الحركة الإعرابية؟ هذا كذلك ربما أسئلة اللي تتكرر بزاف، التلميذ ما يعرفش يجاوب عليها. كيفاش نعرف بلي هذه حركة تاع منصوب ولا مرفوع ولا؟ شوف، الحركة الإعرابية، الحركة الإعرابية خصوصا مثل في التوابع. تعرفوا التوابع وش هما؟ توابع 4: النحت والبدل والتوكيد، زيد، والعطف اللي هو عطف النسخ. العطف النسخ هذه تتبع الحكم الإعرابي الذي قبلها، زيد، أو الحركة الإعرابية هي قبلها مرفوع، هي مرفوع، منصوب تسمى بالحكم الإعرابي أحسن. مرفوع مضموم، مرفوع مجرور، منصوب، صح. لكن مرات مثلا نقول لك إن هذا الرجل، مثلا نقول لك أعطيني حركة تاع الرجل، كيفاش نعرف الحركة تاعه؟ لكن أعطيتها لكم مثلا خصوصا في درس البدل، نتكلم على هذا، أنه يقع بعد اسم الإشارة، بعد اسم الإشارة، والاسم الإشارة هذا حركته مقدرة. لكن شوف اللي قبله، إن ماذا تفعل؟ تنصب. اسم هذا غادي يكون اسم تاع إن، صح، اسم إن يجي منصوب. ما دام أن هذا بدل، والبدل يتبع المبدل منه في الحركة الإعرابية، وهذا منصوب، اسم هذا غادي يجي من كذلك منصوب، فتقول الرجل بدل منصوب. كما هكا تعرف الحركات الإعرابية للأمر هذا دائما. مثلا الفاعل يجي مرفوع، المضاف يجي مجرور، وهكذا. يعني مثلا وشوف اللي قبل هذا، دائما شوف الإعراب متعلق بما قبله، واعمل بالقاعدة هذه اللي إن شاء الله تفيدك في كيفية الحركة الإعرابية، وركز على هذه. مثلا في درس العدد والمعدود، شو يقول لك؟ إن عندك 20، إن 20 ولا إن 20؟ هنا غادي يدير، ما عندكش حاجة، عندك هنا إن، وهذا جمع مذكر سالم. بالمناسبة راجعوا ركزوا على قاعدة المثنى، يرفع المثنى بالألف وينصب ويجر بالياء. قاعدة الجمع المذكر السالم، يرفع الجمع المذكر السالم بالواو وينصب ويجر بالياء. المؤنث السالم يرفع بالضمة يجر بالكسرة، لكن في النصب ينصب بالكسرة النائبة عن الفتحة. هذه الأمور كلها تتعلق بهذا السؤال، وحلوا عينيكم يا جماعة، حلوا عينيكم. يعني هذه الأمور لازم تأخذ بالحسبان. هذه تدخل في المكتسبات القبلية كذلك، أو كيف؟ نروح للسؤال السادس: بين أنماط النصوص. نعطيك مفتاح واحد فقط، ألا وهو ماذا؟ مفتاح المؤشر أو المؤشرات. لازم ما عليك، من ضربك روح راجع يا ولدي ويا بنتي المؤشرات. إلا ما عرفت المؤشرات ما درنا والو. يعني المؤشر لماذا سمي مؤشر؟ عفوا، لأنه يشيرك إلى نمط معين. فمثلا في السردي، أفعال ماضية، أحداث، شخصيات، ظرف الزمان، المكان والزمان، هذا كله يدخل في ضمن ماذا؟ ضمن السردي. باش ما نطولش عليك، يجب عليك أن تراجع معنا المؤشرات. كل نمط عنده مؤشر تاعه، وركز على التفسير والحجاج والتوجيه. هذو ثلاثة ركز عليهم مليح.
تفسير وتوجيه وكذلك حجاج. طيب ما عندكش أن الأسئلة التلاميذ اللي راهم يسقسوا كيف أميز بين أنماط النصوص، ما أدلك إلا على مؤشر، على دليل واحد ومفتاح واحد، وهو عليك أن تراجع ماذا؟ المؤشرات. باش ما تكسرش راسك، روح ودخل على قناتي في اليوتيوب، وكل مؤشر، نعم كل نمط عفوا، اني اعطيه الفيديو تاعه بالتفصيل الممل. ما عليك الا ديجا راني دايرهم في قائمه تشغيل وحدها، انماط النصوص. روح تشوف بلاي ليست تلقى الجواب على هذا السؤال. السؤال السابع، هيا روح قعد كيما راك، ما تروحش بعيد. الحروف المصدريه. عندي الحروف المصدريه، صح؟ هيك تشوف نبع اسود. شوف الحروف المصدريه، ندير هكا زوج صوالح، او ما نكتبش حروف المصدر، غادي نكتب المصدر هكذا. المصدر، صح. المصدر مصدران، عندنا مصدر مؤول، هذا كذلك مرات يقول لك استخرج مصدرا مؤولا، وعكسه شاله المصدر الصريح. صحيح. لكن قبل ما نبدا باش نعرف المصدر مؤول والمصدر الصريح، لازم عليا نعرف واش هما حروف المصدر. لازم نعرف واش هما حروف المصدر. هاي تاع السؤال السابع هذا. شو حروف المصدر؟ واش هي؟ ان، اقل عليها، ولو، وكي، وعندك كذلك ما. لكن ما قلتلكش ما، لان مرات تختلط عليك، ما عندها بزاف معاني، وربما ما تعرفش كيفاش تخرجها باللي هي مصدريه. لها عده معاني، اكثر من 5 معاني ولا 6 ولا 7. فلذلك مرات ما نذكرهاش كاع، نذكر لك فقط هادو 3، ونزيد معها كذلك ان. هذه شوف، ان ولو وكي هذه تدخل على الفعل، تدخل على ماذا؟ على الفعل، صح. وهذه ان هذه تدخل على ماذا؟ تدخل على الاسم. فتقول مصدر مؤول ها جملته فعليه، ومصدر مؤول هنا جملته اسميه، صح. ما دام اني عرفت الحروف المصدريه واش هي، هاي قلتها لك حروف، جاوبتها، بصح غادي نزيد نوسع لك الحروف المصدر المؤول. المثال: يريد محمد ان يراجع. ها ولا مصدر مؤول، صح ولا لا؟ شوف عقل عليها دائما، المصدر المؤول دائما جملته جمله مركبه، عقل عليها، جملته دائما جمله مركبه، فالمصدر مؤول. بصح في المصدر الصريح لا، جملته جمله دائما بسيطه. مليح. اي دروك هنا رجعها لي، هنا غادي نديرو سؤال اخر: اجعل هذه الجمله المركبه اجعلها بسيطه. انت غادي تروح للمصدر المؤول، هو الذي ستحول الى مصدر صريح، فتقول يريد محمد المراجعه. بزاف عليك، ها هو. فكلمه المراجعه هو المصدر ماذا؟ هو المصدر الصريح. وبصحتك العلامه تاع هذا السؤال. السؤال الثامن قال لك كيفيه كتابه وضعيه ادماجيه. هذا بزاف سؤال يطرح كثيرا، ما تروحوش بعيد. تبعت كيفيه كتابه وضعيه ادماجيه. هذا عليه يعني كان الاولى، هذه فيها فيديو، ديجا راني ندير عليها فيديوهات كاع، ماشي فيديوهات. كيفيه كتابه وضعيه ادماجيه: 1. الاثراء اللغوي. صحيح يا جماعه، الاثراء اللغوي. ما عندكش اثراء لغوي غادي تولي تحفظ الوضعيه الادماجيه، وهذا خطا. الوضعيه الادماجيه عمرها لا تحفظ. 2. الاثراء اللغوي من يجي؟ ياتي من المطالعه. الا ما عندكش هذه ما درنا والو. المطالعه شرط اساسي للاثراء اللغوي الذي سيساعدك على الوضعيه الادماجيه. 3. معرفه تصميم كل نمط معين، التفسير كيفاش تكتبه، والحجاج كيفاش تكتبه، والتوجيه كيفاش تكتبه. هذه داير عليه فيديوهات، وركز مليح. مقدمه والعرض والخاتمه، صحيح. مثلا اذا كانت المقدمه التفسيريه عندك اشكاليه ما تجيبها من تتمه التعليمه. التوجيه في الغالب يكون هو الاخير، صحيح. تكون رقم 4 معرفه
نمط كل مطلوب. داك نقول لك فهمك هذه كيفاش معرفة نمط كل مطلوب. التوجيه يكون في الغالب، وقبل ما تكمل التوجيه دير روابط الختام وفي الأخير وفي آخر كلامنا وفي النهاية ومما نستنتجه في آخر كلامنا. هذه يسمى روابط رابط الختام، باللي المصحح غادي يعرف باللي راك في الخاتمة. معرفة نمط كل مطلوب. ديك النهار قلتها لكم مثلا في التفسير غادي يقول لك اشرح شارحا، فسر، اللي يقول لك مثلا الأسباب، معرف، هذه كلها تدخل في التفسير. مثلا في الحجاج يقول لك مدافعا، مبرهنا، زيد يقول لك محاججا، الأدلة والبراهين يقول لك مثلا الأهمية، السلبيات والإيجابيات، هذه كلها تدخل في الحجاج. في التوجيه بالمناسبة التوجيه راه كل عام يطيح، نقولها في مدروك 5 سنوات الأخيرة من 2020 حتى 2024 أكثر نمط وقع في الشهادات هو نمط التوجيه، ماشي التفسير وماشي الحجاج. التوجيه يقول لك مرشدا، موجها، ناصحا، زيد قلنا موجها، مرشدا، موجها، ناصحا، داعيا. هذا كلها تصب في ماذا؟ تصب في الأمور هذه. وبالتدريب كذلك، بالتدريب مرة مرتين 3 4 حاول اكتب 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 بإذن الله ما تنساش هذه يا جماعة. هذه هو الكنز. شوف يا جماعة تلاميذنا للأسف الشديد ما يطالعوش ما يقروش. عليه تعطيه مثلا أي موضوع سهل يقول له اكتب عنه ما يعرفش ولا ما يقراش. قاع لهم هو يكونكتي، قاع لهم مع لي جو. ما كاش هذه. راسك هذه ما عمرتش بالفايدة يتعمر بالمشكل. صحيح يا جماعة الخير. وبهذا حاولت قدر المستطاع أن أجمع لكم أغلب الأسئلة هذه باختصار شديد والإجابة عنها بالملخص. ربي يوفقكم والله ينجحكم بيان الاختبار التجريبي ما يكون غير الخير فيه إن شاء الله. باش تتعلم إن شاء الله الاختبار الرسمي بإذن الله تعالى. ربي يوفقكم والله ينجحكم وأنا معكم إلى آخر يوم من الشهادة. أحبكم في الله. أي سلام عليكم.